هاي الصغار. شو افلام كرتون هي؟ هون التليفون. لك والله. هاي الصغار. شو افلام كرتون هي؟ هون التليفون. اجينا هجينا من الحرب، هجينا من الحرب، دشرنا بيوتنا وغراضنا كلها دشرناها. هيا شايف قاعدين بين كرتون، عندنا عمار بست زينب كل شيء، ما طلعنا ماعون، غرض ما طلعنا لبرا، كله راح، كله انسرق، كله انهد، بيت بيت انهد. Work that is challenges that UNHCR is facing. For individuals, which is so currently the situation in the country, we have over 350. We are registering in the Bekaa 1,000. I come out of this visit with a very strong sense that we have to be even more determined to use every penny to the maximum because the needs are so enormous. And when I went around, I came with consistently with three top priorities: shelter, children, health. هاي على البطيء عشان يطلع الكاميرا. ايه اشطف فيهم، غسل فيهم. يلا يا شباب اعملوا معروف please please. يعني المي عندنا يعني صعب، يعني لو كنا نهارين ثلاثة لحتين بنعبي مرة واحدة. يعني مي بدنا نروح من هون للتربل نجيب مي حلو بنشربها. يعني إذا ما حد راح سيارة راحت من هون جابت لنا ولا ما، نحن ما فينا نروح نجيب. يعني الأولاد سخونة يعني ضلوا سخنانين يعني من الوسع، يعني هيك جراثيم، يعني ضلوا يعني بيحكوا كل الليل، يعني حتى أمل صار فيهم. هاي الشب. هون ما بلا كويس كويس يا عفوا معيني على غفران. ها ها تضحك.